السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. معكم الأستاذ كريم ايكونوميست في الفيديو الجديد، الفيديو الخاص بالكوريكسيون ديال واحد ليكزامان ديال لا كونطابيليتي جينيرال ديال سيمستر 2. ليكزامان اللي هو سو فورم دو كي سي ام ديال البروف ليلى امزيل، هذا الخاص بالكومبيس ايت ملول اف اس جو اي اس اكادير، القطب الجامعي ديال ايت ملول. كيف ما درت لكم 9 ديال لي زيكزامان كي سي ام ديال سيمستر 2 ديال اف اس جي اي اس اكادير سونتر اكادير. دابا غندير لكم هاد ليكزامان ديال 8 مليون، لان مجموعه من الطلبه طلبوا مني باش ندير هاد الكوريكسيون ديال ليكزامان. ان شاء الله غنشرحوا لكم بالتفصيل باش تستافدوا منه باذن الله تعالى. دونك هنايا بالنسبه لهاد الاكزامان كاين فيه 3 زيكزيرسيس. الاكزيرسيس الاول ديال لي زيفيت كوميرس، ليكزيرسيس الثاني ديال لي زامورتيسمون، والاكزيرسيس الثالث ديال لي بروفيزيون. دونك غنخدموا هاد لي زيكزام هادو. نبداو بالاكزيرسيس نيميرو 1 اللي هو خاص بلي زيفي دو كوميرس. دونك exercice 1, les opérations réalisées par l'entreprise Agal Industrie durant le mois de juillet et septembre 2015 vont sont communiquées. Donc نبداو بالopération الاولى ديال le 9/6/2015. La société Aga Industrie vend à son client Siam 200 produits A à un prix unitaire de 80 dirhams et 400 produits C à un prix unitaire de 40 dirhams. L'unité discount 2%, remise 5%, TVA 20% et la facture numéro 10. Donc هنايا نديرو اول حاجه لا فاكتور الاولى، نديرو لا فاكتور. دونك هذه الفاكتور 1. نبداو بالمونطون بريت. دونك المونطون بريت شنو كيساوي؟ دونك هما قال لك انهم باعوا 200 من برودوي ا ب 80 درهم، يعني المونطون بريت غادي يكون هو 200 نضربوها في 80 ديال برودوي ا زائد نزيدو ليها ديال برودوي سي اللي هو 400 مضروبه في 40. هذا هو المونطون بريت. لا سوم ديال هادو اللي شدينا هادو جمعناهم عطونا 32000 درهم. دونك هذا هو لو مونطون بريت. دونك المونطون بريت هو 32000 درهم. نشوفوا دابا لي ريديكسيون اللي عطاوني. اول حاجه كاين الروميز، الروميز ديال 2%، عفوا ديال 5%. الروميز دو 5% ماشي 2%، 5%. نحسبوها 5%، نضربو المونطون بريت ب 5%، تخرج ليا 1600 درهم. دونك الروميز ريديكسيون كيتنقص باش يعطينا نيت كوميرسيال. دونك هادي موان هادي عطينا 30400. دونك من بعد الاسكونت، اسكونت 2%. اسكونت تحسب على هادي، نشدو هادي نضربو في 2%، تعطينا 608. الاسكونت هو ريديكسيون كيتنقص. دونك الى نقصت الاسكونت غادي يعطيني نت فينونسي 30400 ناقص 6800 غتعطينا 27792. من بعد تيفيا ماجوراسيون كتزاد 20%. دونك 27792 نضربها في 20%، تيفيا كتزاد غتخرج ليا 5958.4. دونك غنجمعو هذا باش يعطينا نت ابيي. دونك النت ابيي هو 35750.4. دونك هذا هو النت ابيي ديال الفاكتور 1. دونك مفهوم. دونك نشوفو الفاكتور الثانيه، l'opération الثانيه le 11/6/2015. L'entreprise Siam retourne à l'entreprise Aga Industrie
20 produits A et 100 produits C non conformes à la commande. Facture avoir numéro A14. Donc هذه facture avoir. Donc الثانية هي facture avoir. غنديرو la facture. Donc facture numéro 2 راه هي facture avoir. Donc المونطون بري ديالها شنو هو؟ يعني داكشي اللي ردت لينا. شنو ردوا لنا؟ ردوا لنا 20 برودوي من ا، يعني نفسي خصني نحسب المونطون. نشد 20 نضربها شحال ا الثمن ديالو 80 درهم زائد 100 من سي، والسي الثمن ديالو 40 درهم. 40 درهم. دونك يعني شحال كتساوي هادي؟ غتخرج لينا هي هي 5600. دونك يعني هذا هو المونطون بغيت 5600. دابا هذا نطبق عليه لي ميم زيليمون اللي طبقتها، يعني الروميز 5%، الاسكون 2%، تي في 20%. دونك غنبدا بالروميز. الروميز 5%. 5600 في 5% تعطيني 280. دونك ريديكسيون كتنقص باش يعطينا نيت كوميرسيال. 5600 ناقص 280 يعطيني 5320. دونك الاسكونت 2%، نفس الاسكونت 2%، الستة اللي ضربت في 2% يعطيني 106.4. دونك الاسكونت ريديكسيون كتنقص. دونك يعطينا النيت فينونسي. النيت فينونسي عطاتينا 5213.6. دونك من بعد تي في 20%، تي في ماجوراسيون كتزاد، نحسبو 20% ديال هادي عطاتينا 1042.72. دونك من بعد نيت ا ريدوير، لان هادي نيت ا ريدوير، لان هذا راه فاكتور افوار. دونك نيت ا ريدوير غيخرج ليا 6256.32. دونك مفهوم. من بعد l'opération de 15/6, la société AGA Industrie tire une lettre de change numéro 135 sur Siam échéant l'an 38/2015 en solde du facteur numéro 10 et facture avoir numéro A14, valeur nominale à calculer. Siam a accepté la lettre de change et donc donc السؤال الاول هو قال لي calculer la valeur nominale ديال هاد الطريطه هادي، يعني ديال lettre de change. دونك هنايا ان هاد lettre de change ولا هاد الطريطه il est terré après الفاكتور افوار، يعني الفالور نومينال خصها يتكالكيلا. الفالور نومينال شنو هو الصوت اللي بقى، يعني غنشدو النت ا بيي ديال الفاكتور الاولى نقصو من النت ا ريدوير. دونك 35750.4 ناقص 6256.32 باش تعطيني الفالور نومينال. نحسبوها تعطينا 29494.08. دونك هذه هي الفالور نومينال. حيت دابا هاد لوبيراسيون في الاول راه باع عليه بالكريدي، باع عليها هو اللي تابي شحال الكليان خاصو يخلص. دابا ملي كونطابيليزينا هادي راه غنديرو الكليون في الديبي، يعني كنتسالو الكليون هاد لونتربريز اغا اندستري كتسال هاد الكليان سي ام 35750.4. ولكن هو لقى واحد الديفو واحد لا كونتيتي ديال هاد لي مارشانديز اللي باعوا ليه. دونك رد ليهم. نورمالمون ملي كيرد ليهم خاصهم ينقصوا. ها هو شحال ديال النيت ريدوير اللي نقصوا. دونك داكشي اللي كيبقاو كيتسالوا. شحال كيبقاو كيتسالوا 29494.97، يعني الفرق ديال نيت بي ونيت ريدوير. دونك هذا هو الفالور نومينال ديال هذيك الليتر دو شونج اللي غادي يتيريو عليه. داكشي اللي خاصو يتسالوا. دونك لا فالور نومينال هو الجواب الصحيح، هو السي. هو السي، هذا هو الجواب الصحيح، هو السي. 229494.08. الجواب الصحيح هو السي. شوف دابا ليكريتور كونطابل ديال هاد لوبيراسيون. هاد لوبيراسيون ديال لو 15/6 هادي لا كرياسيون ديال لي فيت كوميرس، ولكن شي لونتربريز انغا اندستري ديما لا كرياسيون ديال لي فيت كوميرس شي لو فورنيسور
ديما chez le fournisseur كنديبيتي هذا الكونت كليون effet à recevoir وكنكريتي الكونت ديال الكليون هذا chez le fournisseur عند l'entreprise par contre chez le client كنديروا العكس يعني كنديبيتي لو فورنيسور وكنكريتي فورنيسور effet à payer effet à payer donc هادو هما لي زيكريتور اللي كنديروا دابا شي l'entreprise industrielle fournisseur donc كنديبيتي الكونت ديال client effet à recevoir donc صحيحه كنكريديتي الكونت ديال الكليون دونك بي حتى هي صحيحه دونك A et B هما les صحاح pour 3 l'écriture comptable relative à l'opération de 15-6 sur le journal de Siam دابا العكس chez le client هادي دونك يعني نديبيتي الكون ديال الفورنيسور ها هو شفتو وغنكريديتي الفورنيسور effet à payer ها هو يعني جواب صحيح هو دي اي او دونك دابا question 4 l'écriture comptable relative à l'opération de 22/6/2015 شوفوا 22/6/2015 شنو وقع فيها le 22/6/2015 le 22/6/2015 قال لك Aga Industrie présente la traite numéro 135 à l'escompte دابا لوبيراسيون ديال الغومي à l'escompte داك التاريخ فاش نحطوا لوبيراسيون الاسكونت راه ما عندك حتى شي اكريتور اللي كتكون عندها ليكريتور هي ملي كيقول لك غوسوا لو بورديرو ديسكونت يعني هاد لو 26/6 هي اللي عندها كريتير اما هادي راه ما عندها حتى شي كريتير ديما ديك اللي تيقول لك ان لونتربريز بريزونتي ليتر دو شونج ولا لا تريت ا ليسكونت ولا باغ اكزومبل ان هاد لونتربريز رومي ا ليسكونت هادي راه ما عندها حتى شي كريتير راه ما عندها حتى شي كريتير في الكونتابيليتي دونك يعني اوكان كريتير هو اف يعني ما كاين حتى شي كريتير l'opération suivante l'opération 5 le montant de l'agio acheté l'agio acheté relative à l'escompte de la lettre de change numéro 135 est égal donc d'abord نشوفوا l'opération ديال الغسوة de bordereau d'escompte ركزوا معايا مزيان باش تفهموا قال لك ان Aga Industrie reçoit le bordereau numéro 2 relative à l'escompte de la traite numéro 135 de sa banque. Taux d'escompte 15%, la commission 60 dirhams TTC. مهم. Donc شنو هما لي زيكريتور اللي كنديرو هنايا؟ لي زيكريتور اللي كنديرو هنايا اول حاجه كنحسبوا الاسكونت hors taxe. L'escompte hors taxe شنو هو la valeur nominale ديال التريت ولا ديال ليتر دو شونج كنضربو في لوطو ديسكونت ولكن بلا بورسونتاج وكنضربو في النومبر دي جور وكنقسم على 36000 اجي نحسبو اش كيساوي هاد الاسكونت اور تاكس الفالور نومينال راه ديجا حسبناها لقينا في لا فالور نومينال ها هي 29494.08 جو نكتبوها هنايا 29494.08 نضربوها في لوطو ولوطو لكن بلا بورسونتاج لوطو شحال عندي هنايا لوطو 15 دونك غنضرب في 15 بلا بورسونتاج لانني راه درت العلاقه هذيك 100 دازت هنايا في النومبر دو جور النومبر دو جور راه كيكون من لا دات دو لا رومي ا ليسكونت يعني من لا دات دو لا رومي ا ليسكونت يعني من لو 22/6 جيسكا لا دات دو ليشيونس هاهي لا دات دو ليشيونس ديال هاد الليتر دو شونج ولا التريطه يعني من 22/6 جيسكا 31/8 نحسبوا شحال من جور دونك شهر 6 شحال فيه شهر 6 فيها 30 جور يعني كاين 8 ايام في شهر 6 ها هما زائد 31 يوم ديال شهر 7 وزائد 31 يوم ديال شهر 8 دونك المجموع ديال لي جور هو 70 دونك النومبر دو جور هو 70 دونك غنضربوها في 70 ونقسمو على 36 دونك باش عطينا الاسكونت
يساوي ليا 860.244. دونك الاجيو شنو كيساوي؟ الاجيو إلا رديتو البال مزيان الكيستيون، شنو كاتب لكم هاد البروف هنا، هاد الاستاذه قالت لكم اجيو اور تاكس، ماشي اجيو تي تي سي. الاجيو اور تاكس هذا راه بيج كبير، راه كاتبه الاجيو اور تاكس، لان في الكور كاين العلاقه ديال الاجيو تي تي سي، لان في الكالكيل كونطابيليزاسيون في الكالكيل ديال الفالور اسكونتي وداكشي كنخدموا بالاجيو تي تي سي، ولكن هنا كاتبه لكم الاجيو اور تاكس. دونك راه كاين اجيو تي تي سي. شنو كيساوي اجيو تي تي سي؟ هو الاسكونت اور تاكس كنزيدو الكوميسيون ولا السيرفيس بونكير، الكوميسيون بونكير، وكنزيد ليه تيفيا. التيفيا هي ديال هاد لي هادي زائد هادي، يعني ديال الاسكونت زائد لي كوميسيون بونكير كنحسبهم. ولكن هذا راه تي تي سي، يعني اجيو اور تاكس شنو هو؟ هو ديريكتومون الاسكونت اور تاكس زائد الكوميسيون بونكير، ولكن اور تاكس حتى هي. دونك هاد الاسكونت حسبناه لقينا فيه 860.244. كوميسيون بونكير ولا سيرفيس بونكير راه معطي لينا في لي كيستيون. كوميسيون بونكير قال لك 66 درهم تي تي سي، 66 درهم التي تي سي راه معطيه لك بتي سي، خاصك تحولو اور تاكس، لان ديما السيرفيس بونكير التيفيا اللي كتطبق على هادو هي التيفيا ديال 10%. التيفيا كتساوي 10%. يعني باش نحسب هاد السيرفيس بونكير ولا الكوميسيون بونكير اور تاكس، غنشد هاد التي تي سي ديالو غنقسمها على 1.1، لان التيفيا 10%. دونك 66، دونك يعني ان هادي 66 غنشدو 66 غنقسمو على 1.1، 66 مقسوم على 1.1 يعني 60. دونك يعني ان الاجيو عاد يعطينا، دونك الاجيو عطاتنا هي نحسبوها، عطاتنا 920.244. دونك هذا هو الاجيو اور تاكس. نشوف دابا لي ريبونس واش كاينه. ها هي 920 و 240. دونك الجواب الصحيح هو بي. دابا اللي مشى حسب الاجيو تي تي سي غيخرج ليه هادي، هاد 1012.2684. ولكن هي قالت لنا اور تاكس، لو كان قالت لنا تي تي سي غنديرو هادي. مفهوم؟ دابا نشوفو كيسيون نيميرو 6. L'enregistrement comptable de l'opération de l'escompte de l'état sur le journal de l'entreprise. D'abord, l'enregistrement de l'opération de l'escompte. كيفاش كتكونطابيليزا الاسكونت؟ الاسكونت كيتكونطابيليزا بهاد الطريقه. اول حاجه كنديبيتيو لا بنك، اول حاجه كنديبيتيو الكونت ديال لا بنك. دونك يعني انها هي لا بنك، ديبيتي لا بنك صحيحه، اف صحيحه. تاني حاجه كنديبيتيو لي سيرفيس بونكير، ها هما سيرفيس بونكير اش صحيحه. ثالث حاجه كنديبيتيو الكون ديال انتيري بونكير سيغ لي زوبيراسيون دو فينونسمون، ها هو جي صحيحه. رابع حاجه كنديبيتي الكون ديال ايتا تيفيا ريكوبيرابل سيغ شارج، دونك ا صحيحه. دونك اخر حاجه كنكريديتيو لو كريدي ديسكونت، ها هو كريدي ديسكونت. يعني الاجوبه الصحيحه هي ا سي اف جي اي اش، دونك هادو هما اللي صحاح. دابا l'enregistrement comptable de l'opération de l'escompte de la lettre de change sur le journal de CIAM. CIAM شنو هو؟ CIAM راه هو الكليون، والاسكونت راه كيتكونطابيليزا غير عند واحد الشخص، هذاك السيد داك لونتربريز اللي درت ليه لو غومي على الاسكونت، اللي مشات بريزونطاتو للبنكه، ما كيتكونطابيليزا عند الاسكونت. الاسكونت راه لو كليون ما عندوش علاقه بالاسكونت. الاسكونت راه ما كيتكونطابيليزا عند الكليون، الاسكونت كيتكونطابيليزا غير عند الفورنيسور، يعني اوتوماتيكمون غنديرو اوكان ايكريتور ديريكتومون، ما عندوش علاقه هو في الاسكونت. واش هو اللي دار الاسكونت؟ ماشي هو اللي دار، الكليون كيعرف غير يخلص لي فيت كوميرس، الشركه كيعرف كيدير غير ريغلومون ديالها. دونك الجواب الصحيح هنايا هو دي اوكان ايكريتور، لان سي ام كيمثل الكليون، والكليون ما عندوش علاقه بالاسكونت، ديما اوكان ايكريتور عند الكليون. شوفوا كيستيون 8. ليكريتور كونطابل
l'entreprise devrait passer le 15/7/2015. Je fais l'opération dès le 15/7/2015. L'entreprise AGA Industrie acquiert un fonds commercial de la part de l'entreprise Siam suite à un accord entre les deux parties. L'entreprise AGA Industrie souscrit un billet à ordre numéro BFBF 12 de 150,000 dirhams échéant en 39/2016 à l'ordre Siam en règlement de fonds commercial. Donc, on a dit que l'entreprise AGA Industrie مشات شرات واحد الفون كوميرسيال من عند لونتربريز سيام شراتها عندها بالكريدي يعني ان هنايا راه العكس يعني ان لونتربريز اغا اندستري هي الكليون ولونتربريز سيام هي الفورنيسور دونك هذيك لونتربريز سيام هاد لي زونتربريز اتفقوا بيناتهم شنو دارت لونتربريز سيام المهم بعت ليها بالكريدي دابا هاد لونتربريز انغاستري سوسكري ان بيي ا اوردر كنعرفوا ان البيي ا اوردر سوسكري باغ لو كليون هو اللي كيدير لي سوسكريبسيون على العكس ديال الطريطه ولا لي تشونج دونك يعني هنايا واحد البيي ا اوردر يعني تيرات عليه واحد لي فيت كوميرس دونك شنو هو لا كونطابيليزاسيون هنا لا كونطابيليزاسيون هنا سهله عنديبيتي الكونت ديال فون كوميرسيال وباش تشرى هو تشرى بالكريدي ولكن تشرى بافيت كوميرس وغنديرو نديبيتي الكونت ديال فورنيسور افي ابي اللي نشروه بالكريدي دونك غادي نديبيتي الكون ديال فون كوميرسيال ها هو دي صحيحه وغنكريديتي الكون ديال فورنيسور افي ابي لانه شرا عندهم بالكريدي فون دابا نشوفوا لوبيراسيون ديال لو دو نيف لوبيراسيون ديال لو دو نيف لا بانك retourne l'effet numéro 135 un pays à Anga Industrie et déduite son compte du nominal de l'effet estime dirham hors taxe des frais impayés TVA 10% borderon numéro 95 donc هنايا هذا l'effet impayé عقلتوا على l'effet اللي درنا ليه لي سكونت هذا الاول هاد لوبيراسيون هذا ديما يمكن لونتربريز ملي كدير لا غومي على سكونت تمشي للبنكه وكتخلصها راه البنكه راه كتسجل واحد الكونت على لونتربريز سميتو كريدي ديسكونت يعني البنكه باقي كتسالك الفلوس حتى توصل لا دات دو ليشيونس وكيجي داك الكليون كيخلص عاد كتاني البنكه هذا الكونت هذا دابا وصلت لا دات دو ليشيونس والكليون ما خلصش ما جاش يخلص دونك شنو كدير البنكه كترد لك لي فيت كوميرس كوم افي ان بي كتردو لك وشنو كدير كتعاود هذاك النومينال كتاني داك الكون ديال الكريدي ديسكونت وكتحسب كلشي داكشي على الفورنيتور كتحسب عليه هذاك الكريدي ديسكونت كتحسب عليه حتى لي فري دان بي اللي هما سيرفيس بونكير كوميسيون بونكير زائد تي في 10% دونك هنا الطريقه اللي كنديروا في الكونطابيليزاسيون هادشي راه ديجا شرحته انا في الكور مسنا دونك شنو هو الكيستيون هنا قال لك شنو هما لي كريتور كونطابل ريلاتيف à la réception de bordereau فقط à la réception de bordereau sur le journal de l'entreprise Anga Industrie يعني chez le fournisseur les écritures comptables شنو كنديروا les écritures comptables اول حاجه كريديتي لا بنك دونك aussi كان ديبيتي سيرفيس بانكير لان البنك كتحسب لي سيرفيس بانكير كان ديبيتي ايتا تي في ريكوبيرابل سور شارج او كان كريديتي كان ديبيتي لو كريدي ديسكونت دونك راه المهم اول حاجه كان ديبيتي لو كريدي ديسكونت هو سي كان ديبيتي سيرفيس بانكير لان البنكه سميتو راه كدات لي في ان بي دونك رداتو انيلات هذاك الكون ديال الكريدي ديسكونت لانه ما تخلصش دونك كديبيتي سيرفيس بانكير لا حسبت لي سيرفيس بانكير وكديبيتي ايتا تي في ريكوبيرابل ساج 10% ديال التي في وكتكريديتي لا بانك علاش كتكريديتي لا بانك لان كلشي كتحسبوا عليك ها هو ديجا انا شرحته في الكور ديالي ها هو هيا لي في ان بي ايتي اسكونتي او بري دان بانك دون بانك ها هما لي زيكريتور هادو هما لي زيكريتور ديال هادو الاولين هما ديال لو غوسوا دو بورديرو ديال لا بانك دونك هنا كنديبيتو الكريدي ديسكونت كنديبيتو سيرفيس بانكير وكنديبيتو ايتا تي في ريكوبيرابل سير شارج وكنكريديتيو لا بانك هادو هما لي زيكريتور اللي كنديرو مفهوم دابا نشوفوا ليكريتور الثانيه
10. L'écriture comptable que l'entreprise AGA Industrie devrait passer le 2/9 suite à retour de l'effet impayé. دابا نرجع للeffet impayé. شنو كدير هي كتحاول انها هذاك ليفي القديم كتانولي لان ما تخلص، وداك الشيء كلشي كتزيد كتحسبو على الكليون. دونك شنو كدير؟ اول حاجه خاصها تانولي ليفي القديم، خاصها تانولي ليفي القديم. باش تانولي ليفي القديم راه كتكريديتي الكون ديال الكليون افي ا غوسوفوار. ها هو شنو كدير؟ هاد لي سيرفيس بونكير وتاكتيفيا ريكوبيرابل، هاد لي فري اللي خلصات كتسيبهم على الكليان. دونك يعني راه كتكريديتي سيرفيس بونكير وكتكريديتي ايتاتيفيا ريكوبيرابل سور شارج. دونك هادو هما لي كونت اللي كيتكريديتاو كليون ايفي ا غوسوفوار سيرفيس بونكير ايتاتيفيا ريكوبيرابل سور شارج. دونك كلشي هادشي كتحسبوه على الكليان. دونك كديبيتي الكون ديال كليون، كديبيتي الكون ديال كليون ديبيتا. دونك الجواب الصحيح هو بي سي جي اش. ها هو هي كنديبيتو الكونت دو كليون، كنكريديتيو كليون ايفي ريسيفوار، كنكريديتو سيرفيس بونكير، وكنكريديتو ايتاتيفيا. دونك الانيلاسيون ديال ليفي. هادشي كلشي شرحته. دونك الاجوبه الصحيحه هي بي سي جي اش. بقى لينا الكيسيون 11. الكيسيون 11 هو هذا ديال هاد لوبيراسيون 5/9. La société Siam accepte de payer la somme due à Anga Industries suite à l'impayé de l'effet numéro 135. En tenant compte des frais d'impayé des intérêts de retard à 10% l'année et du timbre fiscal de 2,5 dirhams, et lui souscrit un billet à ordre numéro 139 au 9/11 que l'entreprise Anga Industries reçoit le même jour. D'abord, هاد l'opération. دونك هاد الفالور نومينال 1 ديال اللي في الاول راه صافي تانيلات اللي كتساوي 23494.08 تانيلات. الكليان ما خلصهاش، ولكن جا هاد الكليون عند هاد لونتربريز، هاد الكليون لونتربريز سيام جات عند اغا اندستري قالت ليهم انا غادي نخلصكم هاد لي فيت كوميرس، ولكن كنطلب برولونغاسيون ديال ليشيونس، يعني تزيدوا ليا في ليشيونس. دونك لونتربريز شنو كدير؟ غادي تجي دونك هاد الفالور نومينال غتحسب عليها لي زانتيري دو روتار، انتيري دو روتار. دونك يعني هاد الفالور نومينال كتزيد ليها لي زانتيري دو روتار، كتزيد عليها هادوك لي فري اللي خلصت كلشي، وكتزيد عليها تيفيا ديال 20%، تيفيا 20% ديال هاد لي زانتيري دو روتار، وكتزيد ليها لي فري كامل اللي خلصات، يعني لي سيرفيس بونكير والتيفيا 10% ولي تامبر كلشي كتزيدهم عليه. دونك اول حاجه خصنا نحسبوا لي زانتيري اي دو روتار اللي هما الاي بي ا، انتيري برودوي اسيميلي. شنو كيساوي لا فالور نومينال الاولى هي 23494.98. كنضربها في لوطو دو روتار. لوطو دو روتار راه معطي ليا هو شحال لوطو دو روتار؟ 10%، يعني 10. كنضربها في النومبر دو جور وكنقسمو على 36000 درهم. النومبر دو جور راه هو من لا دات دي ليشيونس القديمه حتى لا دات دي ليشيونس الجديده. شنو هو لا دات ليشيونس؟ هي لا 30، هي 31/8، لو 31/8 جيسكا لا دات الجديده هي لو 9/11. من لو 31/8 جيسكا لو 9/11، من لو 31/8 جيسكا لو 9/11. شحال من يوم هادي؟ دونك عندنا 30 يوم ديال شهر 9 زائد 31 يوم ديال شهر 10 زائد 9، دونك هي 70 جور. دونك 70. دونك إلا جينا حسبناها حسبوها، دونك إلا جينا حسبناها تخرج لينا 573 تقريبا 69، يعني مشكل ديال الفاصله. المهم كاين شي ارقام من الفاصله. دونك هذا هو الاي بي انتيري برودوي اسيمي زانتيري دو روتار. دونك غنحسبوا التيفيا ديالها، تيفيا، ولكن التيفيا هنا راه كتكون 20%.
ديال هادي كنشدو 573.69 نضربوها في 20%، غتعطينا 114 دونك هادي راه المهم عفوا هنا 496 دونك هادي 496 دونك هنا 573.469 في 20% تعطيني 114.69 تقريبا 114.69. المهم هادو هما التبع. دونك يعني ان لا فالور نومينال 2 اللي فيه جديد هو لا فالور نومينال 1 زائد هاد الانتيري اي برودوي اسيميلي هما لي زانتيري دو روتار زائد تيفيا ديال الابيا ديال هاد الانتيري برودوي اسيميلي زائد اش زائد لي سيرفيس بونكير اللي خلصت لونتربريز في الاول من دارت لي في ان بيي زائد تيفيا ديال سيرفيس بونكير. دونك نحسبوا هادشي كلشي. الفالور نومينال 1 هي 22494. المهم زائد واحد لي تامبر، نسيت لي تامبر، واحد لي تامبر زائد واحد لي تامبر 2.5 درهم ديال التامبر. ها هي 2.5 درهم ديال التامبر، تامبر فيسكال. دونك فاصله 0.8 الاي بي خرجت لنا فيها انتيري برودوي اسيميلي خرجت لنا 573 فاصله المهم شدوا غير جوج الارقام فاصله 46 زائد التيفيا ديال الاي بي 114.69 زائد سيرفيس بونكير اللي خلصوا في الاول ها هما 60 درهم اور تاكس والتيفيا 10% 6 درهم. دونك يعني 60 زائد التيفيا 6 درهم اللي التيفيا سيرفيس بونكير 10 درهم زائد لي تام 2.5 درهم ونحسبوا هادشي كلشي شحال يساوي. دونك هنايا راه عندنا هنايا راه غلط هادي راه 96 ماشي 66 تقريبا غتخرج ليا النتيجه 30,250.7. كاين شي ارقام اخرين ولا فاصله تقريبا هذه النتيجه. هادشي ماشي اكزاكت لان انا ما حسبتش كلشي الفاصله هنا حتى هنا ما حسبتش كلشي الفاصله. دونك شوفوا الجواب واش قريب. المهم كاين شي جواب هنايا ها هو 30,250.77. دونك هذا هو الجواب هو الجواب صح. داكشي اللي خرجنا غير كاين مشكل ديال الفاصله هذا هو البروبليم. دونك راه خرجت لي نيت 7 هي 7 جوج هي كملات هي يعني الاستاذه كانت كتشد كلشي الارقام ولا الفاصله انا شديت غير واحد جوج الارقام. دونك الجواب الصحيح هو 30,250. هذا هو الفالور نومينال ديال لي في جديد. دابا نمشيو ننتقلوا سميتو ليكزيرسيس 2 ديال لي زامورتيسمون لان هذا الامتحان شويه طويل. شوفوا غير لي زيفيت كوما شحال فوتنا فيه. Donc, exercice numéro 2. L'entreprise Sud Industrie a acquis un équipement industriel pour un prix d'acquisition hors taxe X. Cet équipement a nécessité des frais de transport qui s'élèvent à 8 000 dirhams hors taxe et des frais d'installation de 18,000 dirhams TTC. L'équipement est amorti selon le système dégressif sur une durée de 10 ans. En 31/12/2012, le cumul d'amortissement de cet équipement est de 18 000 dirhams. Cet équipement a été cédé le 36/6/2006 à 75 000 dirhams hors taxe TVA 20%.
Donc, بداو بالكيستيون numéro 12. La valeur d'origine de l'équipement industriel acquis par l'entreprise Anga Industrie. Donc هنا شنو هو؟ دونك هنايا شنو عاطينا؟ كتلاحظوا بانه هذا تشرف في شهر 9 2012 وعطانا الكيميل ديال 2012. هذا الكيميل ديال 2012 كوريسبون ا كوا؟ كوريسبون ا لانويتي ديال 2012 اللي هي من شهر 9 حتى شهر 12 ديال 4 شهور، يعني انويتي ديال 4 شهور، يعني انها 18000 اللي عطاونا هذه راه كتساوي هي الانويتي. والانويتي دو كوا؟ انويتي ديال 2012 اللي كتمثل 4 موا. وحنا راه عندنا ديغريسيف، واخا عندنا ديغريسيف حنا كنعرفوا ديما في العام الاول لوطو ديغريسيف راه لا فالور لا باز دو كالكيل هو كيكون لا فالور دوريجين ياك، ولوطو راه كيبقى هو لوطو ديغريسيف. نحسبوا لوطو ديغريسيف. طو ديغريسيف شنو هو؟ هو 1 على 10 يعني 100 على 10 في الكويفيسيون عندنا 10 سنين نضربو في 3 دونك يساوي 30%. دونك باش نقدروا نجبدوا لا فالور دوريجين دونك عندنا 18000 راه كتساوي لا فالور دوريجين فلوطو مضروبه في 1 ام على 12 اللي هي 3 شهور، 3 على 4 شهور عفوا، لان 9 10 11 12 4 شهور، يعني من شهر 9 حتى 2000 دونك 4 موا لا 12. دونك نعوضو دونك 18000 لا فالور دوريجين اللي كنقلبوا عليها. فلوطو هو 10% يعني 30% يعني 0.3 نضربوها في 4 ونقسموا على 12 ضرب 4 نضربوا دونك نقسموا على 12 دونك يعني ان يعني 18000 تساوي لا فالور دوريجين اللي كنقلبوا عليها فوا 0.3 في 4 هي 1.2 على 12. دونك حنا بغينا لا فالور دوريجين، دونك لا فالور دوريجين هي 18000 نضربوها في 12 نقسموا على 1.2 دونك غتخرج ليا هي كتساوي 180000. تخرج لينا 180000 دونك هي لا فالور دوريجين 180000. شوف واش كاينه في البونس هي بي 180000. مفهوم؟ نمشيو للكيسيون نيميرو 13. كيسيون نيميرو 13 لو بري داكيزيسيون اور تاكس. لو بري داكيزيسيون اور تاكس. دابا هاد لا فالور دوريجين شنو هي؟ هو لو بري داكيزيسيون اور تاكس اللي هو اكس زائد لي فري دو ترونسبور اللي هما 8000 درهم اور تاكس زائد لي فري دانستالاسيون. ولكن لي فري دانستالاسيون راه تي تي سي يعني خصني نحولها اور تاكس في الكالكيل تدخلوا غير الاور تاكس، يعني خصني نحول هذه اور تاكس. باش نقدر نحول هذه اور تاكس غنقسمها على 1.2 غنشد 18000 ونقسمها على 1.2 باش تعطيني 15000 درهم. دونك هذا 15000 درهم زائد 15000 درهم زائد 15000 درهم، يعني ان لا فالور دوريجين هي اكس زائد مجموع ديال هادو 23000 درهم. هاد لا فالور دوريجين راه هي 180000 درهم اللي ديجا حسبنا في الكيسيون الاول كتساوي اكس زائد 23000 درهم، يعني ان اكس هي 180000 درهم ناقص 23000 درهم. دونك كتساوي اكس كتساوي 157000 درهم. دونك هذا هو البري داكيزيسيون ديال هاد الاليمون هذا. دونك 157000 درهم. دونك هذا هو الجواب الصحيح هو ا 157000 درهم. La dotation d'amortissement relative à l'amortissement de l'équipement industriel au titre de l'année 2013. هنايا كيسيون 14 و 15 راه ضروري خاصنا نديرو لو بلان دامورتيسمون ديال سيستيم ديغريسيف. دونك غنجاوبو عليه باش نشرحو لكم. ها هو دونك لو طو ديغريسيف كيبقى هو اللي هو 30% نفس العام كل 30%. كتلاحظوا بانني واخا هو لا ديغريديفي ديالو 10 سنين انا حبست في 2016 ودخلت غير 6 شهور. علاش؟
لانه هو تباع في شهر 6، تباع في 2016، يعني هو ما كملش، هدوه هذا الوقت هذا. دونك هو دخل في شهر 12 2012 بقى عندنا 4 شهور، من بعد 2013 2014 2015 2016. دونك انا ما كملتش، انا علاش ما كملتش؟ لانه راه صافي خرج، هو صافي خرج. دونك لا باز دو كالكيل هو لا فالور دوريجين في العام الاول هو 180 الف درهم. دونك لوطو كونستون ديما كنديروا واحد الكسر 4 وكنقسموا على لي ديغي دو في ديالو. لا ديغي دو في ديالو شحال هو؟ لا ديغي دو في 10 سنين. دونك 10 نضربوها في 12 نحولوها للشهوره. الا حولناها للشهوره عطاتنا 120 شهر. دونك نقسموها على 120. الا شدينا 4 على 120 راه باينه تكون اقل من 30%. دونك غنبقاو خدامين غير 30% لانه غوتوني هي 30%. هنا 4 على 100 على 4 على 120 راه اصغر من 30%، راه اصغر. الا شدينا 4 في 100، شدينا 4 قسمنا على 120 ضربنا في 100 نلقاو اصغر من 30%، راه باينه. دونك غوتوني 30%. دونك هاد الانويتي اللي راه ديجا عطاوها لينا اللي هي 18000 راه باينه. ديجا حسبناها لو كيميل 18000. دونك الفي ان ا 180000 ناقص 18000 اللي هي 162000 درهم. دونك هاد الفينا الاخيره كنبدا بها العام الجديد 162000 درهم. دونك هنايا 4 شهور مشات، دونك يعني هاد العام كامل 12 مقسومه. دونك دابا 4 شهور نقسم 120 ناقص 4 لان 4 شهور مشات بقات ليا 116. راه باينه الا شدينا 12 مقسومه على 116 وضربناها في 100، حسبوها كاع حنا باش تاكدوا. 12 مقسومه على 116 نلقاوها 10%. شكون اللي كبر؟ 30% اللي كبر. بقاو ديما خدامين بالديغريسيف. دونك غنشدو دابا هاد لا باز دو كالكيل اللي هو 162000 نضربوها في 30% تعطيني 140600. 140600. دونك لو كيميل دامورتيسمون هاد 18000 القديمه نزيدوها 140600 تعطيني 66600. دونك الفي ان ا ديما لا فالور دوريجين 180000 نقصوها من هاد 66000 تخرج ليا 113400. دابا هاد الفينا الاخيره كنبدا بها العام جديد 113400. دونك هنايا عام كامل 12 شحال مشات؟ 116 نقسم منها 12 مشات 12 يعني بقات ليا 104. نشد نتاكدوا 112 مقسوم على 104 غتخرج ليا 11%. 11% يعني باقي 30% اللي كبر. دونك نحسبوها دابا الانويتي ديما على باز دو كالكيل 113400 نضربوها في 30% تخرج ليا 34020. دونك هاد 34020 نزيد ليها الكيميل القديم زائد 66600. دونك تعطيني 1620. دونك الفي ان ا دونك لا فالور دوريجين 180000 ناقص هاد الكيميل غيخرج ليا 79380. دونك هاد الفي ان الاخيره كنبدا بها العام الجديد 70380. لا ميم شوز عندنا 12 شهر. شحال مشات؟ كانت 104 مشات 12 بقات لينا 92 شهر. دونك نتاكدوا نشدوا 12 نقسموها على 92 عطاتني 13%، يعني راه باقي 30% هي اللي كبيره ديغريسيف. لا ميم شوز غنشدوا الباز دو كالكيل 79380 نضربوه في 30% باش يخرج ليا 23814. دونك الكيميل داك الكيميل القديم اللي هو 1620 غنزيدو هاد الشيء اللي خرج ليا في هاد الانويتي هادي. دونك يعني يخرج لنا 124434. دونك الفي ان ا دونك لا فالور دوريجين 180000 ناقص 124434 كتخرج ليا 566. هذا هو يعني 55566. هاد 55566. دونك هنايا 2016 2017 2018 باقي كاين السنوات. دونك هذا 12 شهر.
مقسومه الى حيدنا بقات لنا 80 دونك 12 في 80 12 مقسوم على 80 كتعطيني 15% يعني باقي كبيره 30% دونك غنبقى قدامي 30%. دونك هنايا نحسبوا الانويتي ولكن هاد الانويتي راه عقلوا ردوا البال هذه بروراتا ديال 6 شهور يعني نشدوا 55 5 6 0 نضربوها 30% ونضربوها في 6 على 12 عطاتني 8304 المهم هنا نحبسوا غير هنايا لان هادشي الاخر ما عندي ما ندير به لان كيستيون غا قال لي الانويتي ديال 2013 والانويتي ديال 2016 مفهوم. دابا نشوفوا الكيستيون 14 لا دوتاسيون دامورتيسمون غولاتيف على لامورتيسمون دو ليكيبمون اندستريال تيتر 2013 شحال كتساوي 2013 شحال لقينا فيها ها هي 484600 دونك 484600 فين هي يعني الجواب الصحيح هو سي. دونك هنا لا دوتاسيون غولاتيف على لامورتيسمون دو ليكيبمون اندستريال كو لونتربريز ديفري كونطابيليزي يعني خاصها تكونطابيليزا بور 2016 شحال خصك تكونطابيليز دابا خاصها تكونطابيليزي غير ديال 6 شهور داكشي علاش درت لنا الكالكي ديال 6 شهور شحال كتساوي 8334.4 8334 هكا خرجت. ولكن الا جيت تشوفوا هنا راه هي دايره فاصله 9 ما فهمت انا فين جابت فاصله 9 الجواب الصحيح هو 8334 بلا فاصله 9 يعني الجواب الصحيح هو الجواب الصحيح هو دونك الجواب الصحيح هو اوترو ريبونس لان الجواب الصحيح راه هو 8334 بلا فاصله ما بغيتش نديرها فاصله 9 لانها خطا ما عرف واش غلطات الاستاذه ولا ما عرفت ليها المهم اوكان ريبونس اوترو ريبونس هذا هو الجواب الصحيح. دابا نشوفوا الكيستيون سويفونت كيستيون 16 La dotation d'amortissement relative à l'amortissement de l'équipement industriel au titre de l'année 2012. La comptabilisation ديال 2012. Comptabilisation عادية ديال l'amortissement complémentaire. Donc ديما l'amortissement راه كنديبيتي الكونت ديال dotation d'exploitation des immobilisations corporelles ولا dotation d'exploitation ديال سميتو ديال الكونت ديال installation technique et matériel outillage. Donc الجواب الصحيح هو هو راه ديبيتينا الكونت ديال دوتاسيون ديكسبلواتاسيون ها هو سوا درنا لي زيموبيليزاسيون كوربوريل سوا درنا دي زيتيمون بحال وكان كريديتي الكونت ديال امورتيسمون دي زيتيمون ها هو سي. دونك الجواب الصحيح هو او اس سي. شوفوا كيستيون 17 اخر كيستيون بالنسبه لي زامورتيسمون. Les critères que l'entreprise devrait passer au 31/12/2006 pour régulariser la cession de l'équipement industriel est consacré et constaté par دابا لي كريتير اللي خاصها دير في لو 31/12 ردوا البال راه لو 31/12 قالت لينا دونك لو 31/12 بالنسبه للسيسيون نورمالمون لي زيتاب ديال السيسيون راه كيكونوا 3 زيكريتور دونك في لا دات دو سيسيون راه كنديبيتي الموين دو بايمون باش بعناه مثلا لا بنك مثلا بلا بنك والبرودوي دو سيسيون كنكريديتي لو برودوي دو سيسيون كنكريديتي البرودوي دو سيسيون دي زيموبيليزاسيون من بعد في الاخر د العام كنديبيتي 2 او ا دوتاسيون ديكسبلواتاسيون و امورتيسمون ديال هذا ليليمون هذا ومن بعد الاخر د العام كنديبيتي الفي ان ا والامورتيسمون كنكريديتي السميه ديال هذا الاليمون باش ندير لي سورتي اللي هو الانستالاسيون تكنيك ماتيريال اوتياج كلشي انستالاسيون تكنيك ماتيريال اوتياج انستالاسيون تكنيك ماتيريال اوتياج المهم كلشي دونك هادو هما لي زيكريتير اللي كنديرو. دونك حنا بغينا ديال لو 31/12 يعني غير هاد الجوج هادو اما هادي راه كتكون في لا دات دو سيسيون اللي هي في شهر 6 فاش تباع دونك يعني كنديبيتي الكونت دانستالاسيون تكنيك ماتيريال اوتياج ها هو راه كيديبيت ها هو كاينه صحيحه صحيح كريديتي الكونت ديال انستالاسيون تكنيك ماتيريال اوتياج ها هو كيتكريديت ها هو هذه صحيحه يعني هذه صحيحه هذه صحيحه يعني ا بي صحيحه عفوا ديزولي عندنا ما بنت عفوا استسمح قلنا كنكريديتي الكون ديال ايتيمون ها هو هذه صحيحه ها هو مشيت غلط ايتيمون كتكريديت ها هي كنكريديتي الكون ديال امورتيسمون انستالاسيون تكنيك ماتيريال اوتياج ها هو كنكريديتي هذه راه كريديتي دونك كيتكريديت ها هو كيتكريديت هنا يعني تا حتى هاد السي صحيحه دونك ا هادي ا بي سي دونك الاجوبه الصحاح هما هاد بي و سي
ديبيتي الكون ديال فينازي موبيليزاسيون كوربورال سي دي، حتى هي صحيحه، ها هي اوكي ديبيت ها هو صحيحه، يعني لحد الساعه بي سي دي كلشي صحاح. ديبيتي الكون ديال لي زامورتيسمون دي زيتيمون تي ديبيتا، ها هو صحيحه كي ديبيتا، ها هي صحيحه. من بعد كريديتي دونك هذه ما خطا، لان ما يمكنش ندير هذه خطا، هذه اللي دار هذه خطا، ما كنديرش هذا سميتو، هذه راه كداري اللي قلنا لا دات دو سيسيو، اما هما اللي قالوا لي لو 30 تاع 12. دونك الاجوبه الصحيحين هما هذه وهذه، دونك الاجوبه الصحيحين هما هذه وهذه وهذه وهذه، هذو هما الاجوبه الصحيحين. دونك الاجوبه الصحيحين هو بي سي دي او، بي سي دي او، الاجوبه الصحيحين هو بي سي دي او، دونك هذو هما الاجوبه الصحيحين. دابا سالينا لي زامورتيسمون، دابا غننتقلوا لي بروفيزيون. استسمح ان الفيديو شويه طويل لان هذا الامتحان راه شويه طويل، وانا حاولت انني نحاول انني نشرح مزيان باش تفهموا ان شاء الله. نمشيو دابا هاد ليكزيرسيس ديال لي بروفيزيون. ليكزيرسيس ديال لي بروفيزيون، دونك هنا عندنا سيتياسيون ديال لي كليونز، عندنا 4 كليون، عندنا كليون A، كليون B، كليون سي وكليون دي، كل واحد ولا سيتياسيون ديالو، كل واحد شحال كنسالو في المونطون دو كريونس، لو بروفيزيون ديالو 2014، الريغلومون اللي دار في 2016 ولوبسيرفاسيون. دونك نخدمو كليون بكليون، نبداو بكليون ا. كليون ا الكريونس تي تي سي شحال كنسالو بالتي تي سي؟ بالتي تي سي كنسالو 3600 درهم، خاصني نحسبها بالاور تاكس، حيت كنسالو بالاور تاكس. اور تاكس نشد هذه نقسم على 1.2 غتخرج ليا 3000 مفهوم 3000. دابا البروفيزيون بور 2014 عنده واحد لا بروفيزيون دو 2014 حيت كتساوي لا بروفيزيون ديالو مي كالكيلي سيغ لو اور تاكس، كنشد 3000 داكشي اللي كنسالو اور تاكس كنضربو في لوطو دو بروفيزيون 50%، يعني البروفيزيون هي 1500 درهم. هما قالوا لي انه في 2015 خلصنا 3000 درهم وما كاين حتى شي اوبسيرفاسيون، يعني الا جينا في 2015 راه خاصني كندير ليه الانيلاسيون دو بروفيزيون. انيلاسيون دو كوا؟ ديال هاد البروفيزيون ديال 15000 لانه خلصني، كون كان انيلي لا بروفيزيون ديالو، دونك ما عندي ما ندير، خلصنا صافي كان انيلي. شوفوا لي كيسيون، واش كاين شي كيسيون ديالو؟ قال لك l'écriture que l'entreprise devrait passer au 31/12/2015. 31/12/2015 قلنا هو كان عليه في 2014 واحد البروفيزيون ديال المهم هادي راه عفوا هادي راه ديال 15 ديال 1500 درهم، ولكن هو جا خلصني في 2015 خلصنا داكشي اللي كنتسالوه، دونك ما بقاش تيتسالنا وكنا كنتسالو، يعني نورمالمون خاصني انيلي لا بروفيزيون اللي خاص البروفيزيون اللي عليه تانيلا، دونك خاصنا انيلاسيون دو بروفيزيون. دونك بوغ لانيلاسيون دو بروفيزيون شنو كنديرو في الكريتير؟ كنديبيتي الكون ديال بروفيزيون بوغ ديبريسياسيون دي كليون اي كونتر اتاشي، وكنكريديتي غوبريس بروفيزيون بوغ ديبريسياسيون دو لاكتيف سيركيلون. دونك يعني غادي نديبيتي الكونت ديال هذا ها هو كيتانيلا ب 1500 درهم، لانه هذاك المونطون ديال الفالور ديال البروفيزيون اللي خاصها تانيلا داكشي اللي كنا كونستاتينا عليه. دونك وكنكريديتي الكونت ديال الغوبريز، دونك نقلبوا على الكونت دو غوبريز فين هو، ها هو كونت دو غوبريز، ها هو الكونت غوبريز بور ديبريسيون. دونك الكونت دو غوبريز كنكريديتو الكونت دو غوبريز، reprise pour provision pour dépréciation de l'actif circulant. Je vois ce qu'il y a pour dépréciation, provision pour dépréciation. Donc هذا لا، هذا راه كليون اي كونت اتاشي، راه ما كاينش شي كونت لان 71 96 الا مشيتو للبلان كونطابل هاد 71 96 غتلقاوها reprise sur provision pour dépréciation de l'actif circulant، يعني هذا راه كونت خطا، هذا راه ما كاينش، عندك تمشي ديرو ما تديروش، يعني راه خاص يكون غوبريسيغ بروفيزيون بور ديبريسياسيون دو لاكتيف سيركيلون، هكا كيتكتب، لاننا حنا في لا كونطابل جينيرال راه خاصنا نحترموا البرانسيب دو لا كلارتي، يعني ان اي اوبيراسيون خاصها تدخل بالبروبر كونت ديالها، ما يمكنش ندخلها اللي دار هذا راه خطا، يعني راه ما كاينش غوبريز. دونك هنا ما كاينش داك الكونت اللي كنقلبوا عليه. الجواب الصحيح هو ا، هذا هو الجواب الصحيح صافي غير ا. دابا نمشيو نشوفوا الكليون بي ولا الكيستيون سويفونت على كليون سي. نشوفوا سي
سي كليون سي لا ميم شوز كليون سي. دونك كليون سي كنا كنتسالو 9510 تي تي سي 9510 تي تي سي. دونك كليون سي طيب بشحال تي تي سي كاين كيساوي 9510. دونك نحسبوا الاوغ تاكس. الا جينا اوغ تاكس ديما تي سي كنقسمو على 1.2 غيخرج ليا 7925. ها هو مفهوم. دونك البروفيزيون اللي عليه بروفيزيون ديال 60%، ولكن هاد البروفيزيون راه ديال 2014. وقلت لكم ديما البروفيزيون كتكالكيلا على الاوغ تاكس. دونك 7925 كنضربوها في لوطو ديالها اللي هو 60%. هذه واحد البروفيزيون ديال 60%. دونك الا جينا حسبنا تخرج لنا 4755. مفهوم. دونك جينا قال لك في 2015 هو دار واحد الريغلومون خلصنا 2500 درهم. شحال كنا كنتسالو في 2014؟ هادشي راه ديال 2014 هذا. جينا في 2015 هاد الكليون سي خلصنا. دونك شحال ولا تي تي سي اللي كنتسالوه؟ هو 9510 ناقص 2500 لانه خلصنا 2500 درهم. دونك غادي تيبان لي دونك شحال؟ دونك غادي تساوي 7010 درهم. دونك غنحسبوا الاوغ تاكس يعني ديال 2015. الاوغ تاكس غنشدو هذا نقسمو على 1.2 باش يخرج ليا 5841.66. مفهوم. دونك نشوفوا واش كاينه شنو هي الاوبزيرفاسيون اللي كتبوا ليا. الاوبزيرفاسيون قال لك بروفيزيون ابورتي ا 80% دي ريست، يعني هاد لو ريست هذا هاد الاوغ تاكس عليه واحد لا بروفيزيون ديال سميتو. دونك نحسبوا لا بروفيزيون دو 2015. دونك غنشدو 5841 هذه 41 غنضربوها في 90%. هذه البروفيزيون جديده 90% غتخرج ليا تخرج لنا في لا بروفيزيون نحسبوها تخرج لنا 5257.5. دونك هذه هي لا بروفيزيون. دونك هذا شنو عنده واحد لا رياجيستومون، حيت البروفيزيون كانت عنده 4755 ولات 5257.5. دونك اللي كيتكونطابيليزا هو هذيك لا رياجيستومون. دونك هنا عندنا اوغمونطاسيون، يعني نحسبوها يعني نشدو البروفيزيون الجديده ديالو 5257.5 ناقص البروفيزيون القديمه 4755. حسبوها شحال كتساوي. حسبوها دونك ناقص 4700. دونك غتخرج ليا 502.5 502.5. دونك هادشي اللي خرجنا فيها 502.5. دونك هذا هو كونطابيليزاسيون. شوف شنو قال لنا la valeur de la provision pour que l'entreprise devrait constater pour réguler donc réguler le provision concernée la créance des clients c'est égal. ولكن هذا راه ديال 2000 2015 يعني 2015 راه خاصنا ندير هاد لا ريجستومون اللي هي اوغمونطاسيون 502.5 بشحال زاد 502.5. تو واش كاينه 502.5؟ دونك ما كايناش. دونك يعني aucun autre réponse ما كايناش. شوفوا دابا كليون بي لا ميم شوز نديرو بور كليون بي. كليون بي غنشوفوا شنو عنده. كليون بي هو قال لك انسولفابل. شنو هو انسولفابل؟ يعني راه كان ديجا عليه واحد لا بروفيزيون من قبل ولا انسولفابل، يعني كان كليون دو تو ليتيجو ودونك ولا انسولفابل. دونك كيفاش غنديروا ليه؟ ولكن هاد الكونطابيليزاسيون اللي قال لنا في لو 30 تاع 12 2015 لو 30 تاع 12 2015 في لو 30 تاع 12 2015. دونك غنخدموا بعدا كليون بي لا ميم شوز نديروا اللي درنا الان نديروا كليون بي. مفهوم. كليون بي شحال كريونس اللي عنده؟ الكريونس ولكن هنا عطاني الاوغ تاكس. هو ديريكتومون عطاني الاوغ تاكس. ها هو 8600 عطانا الاوغ تاكس ما عندنا ما نديرو. ديريكتومون عطانا كريونس
اور تاكس كريونس اور تاكس اللي هو 8600 هكذاك. الا بغيت نحسب التي تي سي غنشد 8600 نضربها ب 1.2 نضربها في 1.2 ونحسبها تعطيني 10320. هذا غير الا بغيتو تحسبوه. دونك البروفيزيون اللي عليه في 2014 عليه واحد البروفيزيون 75%. دونك نحسبوه على البروفيزيون اللي عليه. بروفيزيون 2014 يعني نشدو الاور تاكس 8600 نضربو ب 75%. دونك غادي يخرج لينا 6450. دونك هادي كونستاتاسيون ديال لي بروفيزيون. دونك نشوفو 2015 ما دار حتى ريغلومون هو باقي يعني كريونس باقي هو ولكن قال لك انسولفابل. دونك انسولفابل كيفاش كندير الانسولفابل؟ اول حاجه خاصني كونستاتي البيرت. كيفاش كنكونستاتي؟ نكتب الكون ديال بيرت سير كريونس اي ريكوفرابل وكندير ايتا تي في فاكتوري وكنكتب هنايا كليون دو تو اي لي تي جو. هادي ليكريتور الاولى. ليكريتور الثاني كناني البروفيزيون ديالو. باش ناني لا بروفيزيون خصني نكتب بروفيزيون بور ديبريسياسيون كليون اي كونت راتاشي كنكتب في الكريدي reprise sur provision pour dépréciation de l'actif circulant. دونك هادو هما لي زيكريتور اللي كندير لي في لو 31 12 2015. دونك هادو هما لي زيكريتور اللي كنديروا ليه. دونك يعني الوحده كريديتي كون ديال بروفيزيون بور ديبريسياسيون دي كليون كونتراتاشي خطا ديبيتي الكون ديالك هاك ديبيتا ها هو يعني بي صحيحه هيا كنديبيتيها. ديبيتي الكون ديال ايتا تي في فاكتوري كديبيتا ها هو. كريديتي الكون ديال غوبريز بروفيزيون دو كليون اي كونتراتاشي نو لان ديما راه سميتو الكون ديك سميت الكونترا كريديتي. دونك كنكريديتي الكون ديال غوبريز بروفيزيون بور ديبريسياسيون دو لاكتيف سيركيلون. راه ما سميتوش كليون اي كونتراتاشي. انا ما عرف واش الاستاذه بغات تكتب هذا وغلطات ولا جو سي با. المهم راه ما كاينش شي كونت بلون كونطابل سمي 71 راه ما فيهش هاد السميه هادي. السميه اللي كاينه في 71 غوبريز بروفيزيون بور ديبريسياسيون دو لاكتيف سيركيلون. ديبيتي الكون ديال بيرت كريونس اي ريكوفرابل ها هو كيديبيتا. دونك هذا ما كاينش كريديتي. دونك نو ديبيتي الكون ديال كريونس. دونك ديبيتي الكون دو كليون نو كنديبيتي هذا ها هو ديبيتي كريديتي الكون ديال كليون دو تو إلي تي جو ها هو كليون دو تو إلي تي جو. دونك هادو هما لي زيكريتور كونطابل اللي كنديرو. دابا نشوفو كريتور ديال دي راه ما كانت عليه لا بروفيزيون لا والو ديريكتومون ولا انسولفابل. هذا راه كليون عادي ولا انسولفابل. الكليون ملي كيكون عادي ما كتكون ليه حتى شي بروفيزيون ديريكتومون كيكون انسولفابل شنو كنديروا ليه؟ ديريكتومون كندير لك واحد كندير لك كونستاتي البيرت يعني كنكتبوا الكون ديال كريونس دوفوني اي ريكوفرابل في الديبي و تي في فاكتوري في الديبي وكنكتب الكون ديال كليون عادي في الكريدي. هادو هما لي زيكريتور اللي كنديروا ليه. دونك دي دونك ما عنديش. دونك كنديبيتي الكون ديال تي في كنديبيتي الكون ديال كريونس دوفوني اي ريكوفرابل ماشي بحال و كنكريديتي الكون ديال كليون. يعني هاد لي 3 زيكريتور اللي كنديرو سي اش اي. اخر واحد بالنسبه لكريتور كو لونتربريز باسي او 31 12 2014 بور الكليون ا. الكليون ا في 2014 شنو كانت عليه؟ كانت عليه بروفيزيون. ها هي كونستاتاسيون دو بروفيزيون. باش نكونستاتي بروفيزيون انا كنكتبوا الكون ديال دوتاسيون ديكسبلواتاسيون او بروفيزيون بور ديبريسياسيون دو كريونس دو لاكتيف سيركيلون في الديبي وكنديروا بروفيزيون بور ديبريسياسيون دو كليون كونت راتاشي في الكريدي. دونك هادو هما ليزيكريتور اللي كنديروا. دونك ها هما كنديبيتي الكون ديال دوتاسيون اكسبلواتاسيون بروفيزيون بور ديبريسياسيون دو créance de l'actif circulant بي صحيحه وكنديريتي بروفيزيون بور ديبريسياسيون دي كليونت اي كونت راتاشي. ها هو ريتي هي كليون كونت راتاشي. دونك هادو هما اجوبه. نتمنى انكم استفدتوا من هذا الاكزامان اللي شرحت. واخا راه اكزامان طويل وطولت الاكسبليكاسيون فيها وكاين اللي كيقول لك لا راه كدير لنا دي فيديو طوال. انا راه حاولت نشرح لكم
داكشي راه الامتحان طويل، نتمنى انكم استفدتوا، واللي عنده شي كيستيون ولا شي حاجه ممكن تفضل يسولني فيه. كان معكم الاستاذ كريم ايكونوميست.